هذه الآيات التي تلوناها في الصلاة فيها دروس عظيمة. القرآن كله فيه دروس عظيمة، وآيات القرآن هي حمالات المعاني، بمعنى أنها تحمل معاني عظيمة، وآخرها آيات تتحدث عن بيت نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعن أسرته وموقف النبي صلى الله عليه وسلم من أسرته بالنسبة لمال المسلمين. النبي كان يحكم الدولة الإسلامية وكان يدير الأموال المسلمين، فأسرته عليه الصلاة والسلام كانت بعيدة كل البعد التورط بأموال المسلمين. وصار العالم اليوم المرأة تسمى فيرست ليدي، يعني الذي تسمى اليوم هي تحكم، تمشي وتأكل وتمرح وتسرح. عندما تشتري أشياء أقل شيء تشتريها بالملايين من خزانة الدولة، فقط شوبينج يعني. هذه هي معروفة الظلمة اليوم. لكن انظر أسرة النبي عليه الصلاة والسلام. سورة الأحزاب نزلت في غزوة الأحزاب، والمسلمون كان عندهم أموال وكان النبي يدير الدولة، وبيته كانت لا توقد فيها نار شهر وشهرين في بيت النبوة عليه الصلاة والسلام. تصوروا الصحابة كانوا يحبون رسول الله صلى الله عليه وسلم ويفدونه بأموالهم وأرواحهم، لكن النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يقبل منهم ذلك، ما كان يقبل منهم الدنيا عليه الصلاة والسلام. فاختار أن تجوع أسرته وأن لا تتورط في مال المسلمين ولا تمرح ولا تسرح في بيت المسلمين. وجاء نساء النبي عليه الصلاة والسلام، جئنا إلى الرسول عليه الصلاة والسلام عندما وجدنا حالهن، يعني كيف حالهن ما يساوي حال المسلمين. المسلمين عندهم صار أموال وغنائم وغير ذلك، وبيوت النبي محرومة عن ذلك كله. فاشتكينا إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم لا يريد أن يطلق أيديهم في أموال المسلمين، واعتزل عنهن شهرا كاملا النبي عليه الصلاة والسلام. هي قضية المصاريف وما المصاريف زيد وانقص، يعني هذه القضية معروفة. وبعد ذلك نزلت آيات تقضي في ذلك وتخير نساء النبي عليه الصلاة والسلام، إما أن يخترن الله ورسوله والدار الآخرة، وإما أن يخترن الدنيا ويطلقهن النبي عليه الصلاة والسلام ويسرحن. يا نساء النبي إن كنتن تريدن الحياة الدنيا، الراحة والمال والفلل والقصور والقصيات وأموال، يعني كنتن تريدن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. الطلاق والفراق والدنيا وشأنكم. النبي عليه الصلاة والسلام ليس معهم على هذا المنهج ولا يقبل عليه الصلاة والسلام. فإما أن يختار من هذا الدنيا والطلاق والفراق من النبي عليه الصلاة والسلام، وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. إما أن تصبرن على شرف العيش، وهذه الحالة النبي لا يريد الدنيا ولا يريد أن يأكل مال المسلمين ولا أن يستعمل عليه الصلاة والسلام. فإذا كنتن تريدن الله ورسوله والدار الآخرة فهناك ينتظركن الثواب والأجر العظيم والدرجات العلى الآخرة. فخير فاخترنا الله ورسوله والدار الآخرة. هذا المثال ما هو هذا النموذج؟ هو موقف المسؤول المسلم عن مال المسلمين. هكذا النبي عليه الصلاة والسلام كان نموذج عليه الصلاة والسلام يقتدى به، وهي فيها دروس عظيمة. الذين يقودون المسلمين ويحكمون المسلمين عليهم
أن يتورعوا مال المسلمين. ولكن الأحوال المعروفة اليوم، النبي عليه الصلاة والسلام كان هكذا، بيته مثال ابتدى عليه الصلاة والسلام. إذا جاء أمر الله هو أول من ينفذ هو النبي عليه الصلاة والسلام، أول من ينفذ عليه الصلاة والسلام. عندما نزلت آيات الربا التي تحرم الربا، النبي عليه الصلاة والسلام بدأ من ربا عبد المطلب وأقاربه عليه الصلاة والسلام، فهو قال أول الربا نضعه ربا عمي عباس بن عبد المطلب، عباس بن عبد المطلب أول الربا نضعه، فالنبي شرط الربا عمه عليه الصلاة والسلام. عندما نزلت الصفح والعفو وغير ذلك بدأ من دماء أقاربه عليه الصلاة والسلام، فتنازل عليه النبي عليه الصلاة والسلام، وهكذا كان عليه الصلاة والسلام. وهذا درس عظيم يجب أن نستفيد من هذا الدرس. يعني الإنسان المسلم هكذا هو دأبه وعادته. وأسأل الله سبحانه وتعالى ولكم التوفيق والسداد، وأسأله سبحانه وتعالى يوفقنا لما يحب.